तेरा वजूद ऐ रब्बी ताला, तेरा वजूद ऐ रब्बी ताला, ज़ाहिर ज़ाहिर पिनहा पिनहा, तेरा वजूद तेरा वजूद ऐ रब्बी ताला, तेरा वजूद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. الله سبحان الله. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. الله سبحان الله. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون
مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. الله ما شاء الله. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
أرسل رسوله
أحسنت، زينت. الحمد لله. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله. ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صوتا الله. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ما شاء الله. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها
سبحان الله. ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر سبحان الله. بارك الله. كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى صاري الله. كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
فيه هدى للمتقين. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ما شاء الله. صدق الله العظيم. Masya Allah, Masya Allah. Itu karya Turhim